السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم سيلفي. اليوم بغا ندوي واحد الظاهرة انتشرت شوية عندنا في هاد الآونة الأخيرة، وهي ديال الناس اللي كيقفزوا على سيارة الملك محمد السادس نصره الله وإياه. هاد الناس اللي كيقفزوا على السيارة ضروري عندهم شي طلب من الملك نصره الله، غير الطلبات ديالكم راه صاحب جلالة نصره الله أعطيكم نظام الديوان، وكاين العنوان ديالو في الانترنت، كاين اللي متواجد في الرباط كتصيفط الديوان، كاين ديوان المظالم، كاين شحال من ديوان. يعني شي طلب من الملك كتصيفطو برقية، كاين في رسالة recommandée La Poste avec accusé de réception، واش عندك الإجابة من الديوان الملكي؟ فهمتي؟ حشومة. بدا يشوف الناس الصور ديالنا في الانترنت وفي عبر العالم في الشبكة العنكبوتية أن الناس كينقزوا على سيارة الملك، ماشي فقط الاحترام، ولكن الملك ديالنا ظريف وعزيز علينا كاملين في قلوبنا، الله ينصرو لينا. غير هو احترام برا ما كتشوفش شي حد كينقز على سيارة الملك مثلا في الانجليز ولا في مدينة ولا في بلاد أخرى ملكية، متلقاش هاد الظاهرة بحال هكا. سيدنا الله ينصرو معانا، واقف معانا فهمتيني في أي وقيتة، وعارف الاحتياجات ديالنا، وراه كيقوم بالواجب ديالو على أكمل وجه. الله ينصرو والله يخليه لينا إن شاء الله، ونتمناو من الله سبحانه وتعالى يمد في العمر ديالو وفي الصحة ديالو، ويخلي ليه وليداتو إن شاء الله، وينصرو على الأعداء ديالو، الأعداء وحدة الوطن. وإلى اللقاء في حلقة مقبلة إن شاء الله.